قال صلى الله عليه وسلم: لعن المؤمن كقتله. وقال صلى الله عليه وسلم: إن اللعانين لا يكونون شهداء ولا شفعاء يوم القيامة. إياك واللعن يا من تطلب الجنة وسر على منهج القرآن والسنة. إياك واللعن يا من تطلب الجنة وسر على منهج القرآن والسنة. فالله يلعن بالقرآن منكره من فيه صدق شيطان الردى ظنه. وصاحب الحوض خير الخلق يلعن من قد حاد عن أمر رب الكون ذي المنة. واللعن طرد وإبعاد لصاحبه عن رحمة الله من إنس ومن جنة. ومن تعود هذا اللعن باء به إليه ترجيع من دون الورى اللعنة. وسيد الخلق من هذا يحذرنا فالصمت عن كل ما يودي بنا جنة. فاحذر من اللعن والفحشاء أجمعها لتحملن لسانا يشبه الدمنة. ومن أساء فلا تغضب بزلاته كن شامخا واتسم بالحلم في المحنة. أحسن له القول في عفو ومرحمة وامسح إساءته واغفر له الهنة. من عامل الناس بالأخلاق يرحمهم له قلوب عباد الله ممتنة. من عامل الناس بالأخلاق يرحمهم له قلوب عباد الله ممتنة.